السلام عليكم. معكم سميرة. جيسبر كو راكم كاع بيان. اليوم جبت لكم 4 وصفات صحية تقدروا ديروها في فصل الصيف، منها لا سلطة بابا غنوج، ان غاتو فيغان بالمعنى مخدوم كل لا كورجيت ما فيش مواد دسمة، وغادي نديرو ان سموتي خفيف وظريف. دوك تشوفوه في لا فيديو، و اون سالاد ديتي اللي فيها لي فروي اي لي ليغوم. تابعونا الفيديو حتى تكمل، تالي تلقاو حاجه شابه. وفي البدايه كاين شويه تشويق على الاطباق اللي نديروهم من نروحو لي روندوني اون بلان مير ولا اون بلان فوري. غادي تشوفوا واخر فيديو غادي تشوفوا لا بريباراسيون تاع لو تي في لا فوري امسيلا. الوغ ما تنساوش جيم اي بارطاج. وتعود حصة سميرة تيفي. سميرة تيفي في البراري. واليوم الطياب اللي دارته سي جيلو، دارت لنا الشخشوخة والدجاج على الحجر ماشي على غادي نشوفوا ندوقوا الماكلة هذه. هايا لا هايا دايره دي زيبيس. لي سيبيس يبقوا سريين جدا باسكو ما نقدروش نقولوا لا روسيت. اللي تبغي لا روسيت ما عليكم غير ديروا جيم وتبارطاجوا. وهنا درنا خرجة سبيسيال شري وشوي، وين درنا اون بيرتي تاع البوغا وشويناها اون فاس لا بلاج افيك اون بريباراسيون تاع شخشوخة. سيتي اون جورني مانيفيك فاتت هبال. ان شاء الله تعاود تولينا هادو الايام، ان شاء الله يا ربي ابخي لو كونفينمون يا ربي يرفع علينا هذا البلاء. والان نفوتو لا بريباراسيون تاع لي غاتون تاوعنا اي لي روسيت سبيسيال ايتي. لا كورجيت، كاكاو، الشوفان ولا فلاكون دافوان، 2 كويير سوب دو سكر، ان اوف، حبه بيض، عندنا نص كاس تاع فرينه اي نص كاس تاع حليب وحبه كابويا مرابيه. مكونات جد بسيطه وجد سهله. عندنا نديرو 2 مغارف تاع السكر مع حبه بيض نضربوهم بيان، وبعدين نزيدو 2 مغارف تاع كاكاو كبار على حسب الطعم نتاعها، ونزيدو نخلطوهم حتى ما نشوفوا لا بات نتاعنا ولا الخليط ولا فيه لا كولور تاع الشوكولا. ومن بعد نزيدو كاع المكونات، نزيدو الكابويا، ونزيدو الشوفان، نزيدو الفرينه، ونزيدو الحليب ونخلطو. ما ننساو 1 كويير كافي تاع لوفير شيميك غير باش تطلع لنا شويه. درت انا الحليب 2 كويير تاع الكاكاو، وزدت كاس حليب اللي وريناها لكم في المقادير، ونخلطو بيان حتى من نخلطو بيان والخليط يولينا مليح. نزيدو فيه الكميات الاخرى. هاد لا كولور تاع الكابويا ما توليش تبان كاع سوهم. نخلطوها عمليه جد بسيطه. الناس اللي عندهم ان طو تاع كوليسترول طالع ولا ما يبغوش يبغوا لي غاتو وسيو هذه ان شاء الله تعجبكم. نزيدو الشوفان، نزيدو كميه تاع الفرينه، غادي نقص باسكو مكتروش الفرينه، ونعاودو الخليط نتاعنا راه واجد، ما علينا نديروه غير في الفرن. طب نخلوه واحد 10 دقائق يطيب، ونخلوه على درجه حراره 180. وهذا لو ريزولتا تاع لو غاتو نتاعنا، تقدروا تذوقوه بالقرقاع. دوزيام غوسيت سي بابا غنوش، ونفوتوكم في بريباراسيون تاع بابا غنوش. جد سلطه جد خفيفه وسريعه وتنتكل بارده. 2 باذنجان مشويه، حبه طماطم، حبه بصله، ثوم، فلفل احمر، وكذلك لو كريسون. نقطعو الدنجال بيان
نقطعو الى دي بتي كاري ونزيدو الكميه تاع الطماطم نقطعوها، الثوم نقطعو تاني اون بتي دي فينمون، ونزيدو البصل فينمون، ونزيدو زريحه القزبر تكون مرابيه. دبيكم ديروا زريحه القزبر الي تري بون ميم دون لي سالاد. هاودين كاع الكميات راهم في رحبه، البصل الثوم لو كريسون الحرف، ونقعدو نلموهم كاع مع بعضهم بعض حتى يمتزج كاع كي الباذنجان كي الطماطم مع بعضهم بعض، ونزيدو لهم الليم، زيت الزيتون، شويه ملح وزريعه القزبر مع درتها مع زريعه البسباس، وخلطهم كاع في رحبه. اي فواسي لو ريزولتا. ديروها في الثلاجه باش تبرد لكم بيان، تقدم بارده. صحتكم. الوصفه التاليه سون دي مادلين فاسيل افير، تقدروا ديروهم باش تقهووا بيهم ولا باش تشربوا لاتاي بيهم العشيه. المقادير عندكم زاسيسخون، واحد فرفاره، كاس تاع زيت وكاس تاع حليب و 200 غرام تاع الفرينه، 3 بيض اي 100 غرام سكر. نخلطوا المقادير، البيض مع السكر، نخلطوهم مليح باش تكون عندنا يتجانس باش يذوب السكر مع البيض كيما راكم تشوفوا في الفيديو. ومن ثم نزيدو كاس تاع زيت ونخلطو تاني اون دوزيام فوا. المقادير كامل تاع لي غوسيت غادي نسيو نديرهم لكم في التعليقات ونديروها لكم في البيو تاع الفيديو نتاعنا. والسر تاع المادلين نضيفو الان الحليب شويه، والسر تاع المادلين هو هذه لاباط اللي غادي نديروها ترتاح في لو ريفريجيراتور في الثلاجه مده ساعه او نصف ساعه باش نجمو نديروهم في لي كيسات. دوك تشوفوا لاستيس تاع لي كيسات كيفاش وين تحطوهم، و اوسي في لو فور اللي يقعد واحد 15 مينوت في لو فور. كما راكم تشوفوا المقادير اللي قلت لكم، المواد السائله والان المواد الجافه نديرهم كاع في رحبه ونخلطوا لاباط نتاعنا. ما غاديش تكون عندنا باط قاصحه، ما غاديش تكون خفيفه بزاف. ومن ثم هذه لاباط نديروها في الريفريجيراتور تقعد لنا واحد الساعه. نديرو فيها فوقها السيلوفان باش ما يدخلهاش الهواء. astuce pour le fouet. Le fouet من تكملوا لا بات نتاعكم ولا لا بلوبار عندنا لابيتود نضربوا لو فوي في القصعه نتاعنا. الوغ اون موفيز ابيتود هادي ما تخليلكش الحلوه نتاعك بيان كوم يفو. لازم من نكملوا نقطروها ونغسلوا لو فوي كاريمون بلا ما نضربوه في الزلافه ولا في القصعه نتاعنا. بعد ما خلينا نرتاح المادلين في لو ريفريجيراتور نتاعنا ستاتير لاباط نديروها في الكيسات. انا ما عنديش مول سبيسيال تاع مادلين، درتهم في هادو لي كيسات اينوكس بليتو في لي رانكان اون اينوكس. درتهم نعاودو نوريلكم بعد ما يخرجوه ان شاء الله من الفرن. الوغ درت انا 2 كياغ سوب من لو ليكيد تاع لاباط، وبعد نسبودغي ان بو دو سكر، دخلوه في الكوشه يقعد واحد 14 مينوت حتى 15 مينوت على درجه حراره 200 دوغري، ونحموا الكوشه على لافونس. سالو السلام عليكم، جيسبر كو فوز الي بيان. اليوم غادي نقدم لكم ان سموتي خفيف ا باز دو يايوغ بانان ميلون، وغادي نديروه في هذا الشوب ان جو سبيسيال هذا ا باز ديبيسكوس فو لو ديغوستي. هذا فيه فوائد جد صحيه، منها سي بون بوغ اللي عندهم مشاكل تاع القلب، اللي يكونوا عندهم ان بو دو فاتيغ. لي بيسكي سي تري بون، سي الكركد. نوري لكم لا فلور نتاعها كي دايره. لو سموتي او بانان اي بيسكيس
Alors c'est à base de yaourt. درت une quantité de yaourt 3 cuillères كبار. درت une banane et des melons. البطيخ والبنان كونجليتهم خرجتهم كونجيلاتور باش يعطوا هذاك ليفي تاع البروده اي لا فريشور. وغادي نديرو une petite quantité تاع لو جو تاع الهيبسكوس والباقي نشربوه. اوكي à tout à l'heure. زدنا كمية من الشراب الزهور أو شراب الهيبسكوس، وهنا غادي نديرو بالبلاندر pour le smoothie. السموثي نتاعنا راه واجد. درنا فيه ان شوب، انا اختاريت هذا لو شوب تاع لي فلامون غوز. all we need is a love et notre jus à l'hibiscus. هذا درت une préparation درت un verre d'eau aussi زدت معاه الهيبسكس واحد 2 كويار صوص تاع الهيبسكس، سي لا فلور تاع الهيبسكس. خليتهم يغلو، زدت له معاه شويه سكر. اللي يبغي يدير السكر يدير، ما يبغيش على فين يدير الميال. سينو اللي يقدر يشربه هكا سون سكر ولا تاني ماذا بيه. انا لابيتي نشربه سون سكر. وهذا لو سموتي تاع اليوم. الوغ تقدروا تستعملوا كاع لي فخوي واش عندكم، لي فريز، مومون تاع لي فريز تقدروا لي فريز كيما راه مومون تاع البطيخ والدلاع، تقدروا تاني ديروا البطيخ الدلاع. كذلك تقدروا ديروا الخوخ، باش لي غيزون واش تحبوا. مام تزيدوا معاه ديروا كالفي العنب، حبيبه عنب هكا توك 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 تو دوسمون. وهنايا زدت معاه حبيبه عنب وخلوهم يبردوا. Alors, voici notre jus à l'hibiscus et notre smoothie, banane, melon et en plus des petites raisins. Notre smoothie. J'espère même pour la déco, puisque Nana Fasaif chercher un petit truc haka. Il y a de la déco. C'est les oursins, je ne veux pas des coquillages. C'est ma déco perso. صحتكم. ذوقوا لو جو. بارد يجي parfaitement délicieux. Et notre dernière recette, salade exotique. Salade exotique وين فيها un mélange de fruits et des légumes. Il y a des carottes, فيها du fromage rouge, du raisin. On a aussi du chia, des olives, ainsi des melons. لما نساو شويه الحاره ديرها زيت زيتون شويه لين. واش عندك تبغي القزبر. et bon appétit. Salade d'été. Et comme promis, voici quelques photos au bord de la mer dans le thé اللي نحضروا même في les forêts. إذا عجبكم الفيديو ما تنساوش des commentaires, partage, j'aime, abonnez et invitez vos amis. Merci.